السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في قناتكم محمد ادم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. خوتي العزاز، اليوم رانا في مدينة فرايبورغ عند خونا مارتين، يبيع خوتي سيارات منذ سنوات وسنوات. جدو كان يبيع خوتي السيارات. ماشي نديرو في publicité باش تولوا تعرفوه برك، وباش ما كاين بزاف المشتركين يقولوا لي وراك وكاع. تكتب مارتين يخرج لك في مدينة فرايبورغ. المهم خوتي العزاز، نبداو بهذو السيارات تاع البي ام في اللي يقولوا لهم entre guillemets، يقولوا لهم ولا بين معترضتين باللغة العربية، يقولوا لهم صديقه البيئة. هذو السيارات اللي خرجوا جدد بي ام دبليو في ال i3، يقولوا لهم اصدقاء البيئة. خوتي نجو نشوفوا خاوتي اصدقاء البيئة شحال يسواو. شنو هذو؟ ماشي ماشيين جدد خاوتي العزاز، يمشوا بال électricité ويمشوا ب l'essence. خاوتي كانت تسوى 50,000، نحاولها 12,000 اورو. تخفيضات معناتها خاوتي كاينين فيهم، ولا تدير 38,000 اورو، d'accord، معناتها 720 مليون جزائرية. نشوفوها لداخل كيفاه دايرة، ومع انها simple humble، ومع انها خاوتي كيما نقول انايا تاع سنة اولى حيواني هذه، ولا كيما جوندارياج تاعها هاي ليك. حبينا نصوروا وحده، نصوروها لكم partout كيفاه دايرة باش ما نقعدوش نباكليو. OK، صورنا هذه في الابيض، نجو هذه في الكحل ثاني، parce que الكحل ثاني فيها charme، charme شباب. صلى على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم انك حميد مجيد. نجو هذه خاوتي في ال gris souris، في ال gris souris هذه ثاني، الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. نروحو نضربوا عليها تقرعيجه منا، نسيو نشوفوا منا ما تبانش مليح الشميسه، معليش خاوتي. نجو نشوفوهم بالقدام، نشوفوا الاسعار تاعهم شحال نقصوا لهم. OK رانا شفناهم دوكا خاوتي. هذه ال i3 S في 120 اها، هذه في شحال؟ هذه ثاني 120 اها خاوتي. électricité و essence دير 54,000، نقصوا لها 12,000 اورو، ولا تدير 41,000 معناتها، ولا تدير 820 مليون جزائرية. شوفوا حتى في الارض كاتبين لها هذاك اللوغو تاعها، شوفوا فيها هالي كاتبينه في الارض، فيها GPS، فيها شغل. هذه هي لهم يقولوا لها صديقه البيئة. نجو لهذه خاوتي نفس كيف كيف 51,000، بصح منقصين لها غير 6,000، ولات 44,880 مليون جزائرية. خاوتي العزاز، هنايا الفيديو نحبس هنايا ونروح نشوفوا طوموبيلات واحد اخرين باش نكمل لكم التصوير في الحاجة البنينه والشابة. تهلا في روحتكم وصلي على الرسول عليه الصلاة والسلام يا جدك، وضرب ال like قبل ما يخلص الفيديو، parce que كي نقول لك ضرب ال like في la fin تاع الفيديو ما حش تضرب، تخرج وتخليني. اي سلام. عدنا خاوتي، وشنو عجبني هذو كيم حينك تبان قرش يا جدك. خاوتي العزاز، صاحبي هذه ماشي سيارة، هذه طيارة هذه. اللهم ارزقنا الحلال، قولوا امين يا رب. منا ما تبانش مليح، بصح خاوتي كي تجي منا تبان لك خاوتي العزاز. الله يبارك ما شاء الله. جوندارياس كيفاش دايرة، نضربوا عليها تشوف طله، نضربوا عليها طله لداخل منا. شو دير الكور تاعي من باش الدنيا مدنيا لداخل يا محينك. هذاك هذه ثاني levier de vitesse كي ال diamant خاوتي، شوف كي نجي نجبد روحي تولي كي ال diamant تبريي. اللهم ارزقنا الحلال، قولوا امين. المهم هاو les jantes d'arrière تاعها كيفاش دايرين. هذه خاوتي 850 i، هذه خاوتي 850 i، زوج بواقات خاوتي كيما راكم تشوفوا. 850 i، الله يبارك يا اللهم ارزقنا الحلال. اصبر شوف ما قدرتش نعقب منيها parce que خوكم حجم عائلي، راك شايف العقلية. هذا واحد برقه وق ما يقدرش يدخل منا. المهم خوتي الله يبارك ما شاء الله. Gendarmerie شحال كيفاه دايرة. اللور نضربوا عليها طله اللور normalement. بصح هنايا كارثة خاوتي، يا عباك كي تشوف بعينيك ماشي كيما راني نشوفوه. المهم ال cuir خاوتي في ال gris، ماشي الدنيا مدنيا، الدنيا نعم رزقنا الحلال، كلشي بالحلال، بلا حلال ما عندنا ما نديرو بها. ماشي ماشية يا العزيز الويز وتمشي essence هذه، وال PS ماهمش كاتبين شحال من سنتيمتر كاتبين فيها. 4395 هذه 850 i Gran Coupé عمي دير 155,000. ما كلهش الصرف هذا الدقدق هذا ما كله. هذه 155,000 هي 3 ملاير و10 ملايين، 3 ملاير و10 خاوتي. وهذا وقت تشوفوا كديري لهم كاع ال matricule تاع M معناتها ميونخ، معناتها هذو الطوموبيلات يمكن دايرينهم ما على باليش علاش دايرين، يمكن السيد شراهم parce que خاوتي كاين 3 طوموبيلات غوال راهم هنايا، كاينه هذه وحده وكاينه هذه خاوتي ثاني دايرين لها ال matricule ماشي دايرين لها السومه. هذه سما هذو خلاص باعوهم، حب يقولوا باللي راهم رايحين هذو خص غير يروحوا يديروا لهم ال contrôle technique. راك تشوفوا هذه خاوتي تاع البايرن، هذه مكتوبة البايرن راك تشوفوا فيها، وال M München ميونخ، معناتها مازال خص غير الدويره هنا تاع ال contrôle technique، يدير لهم contrôle technique. يمكن هذو تباعوا هذه وهذه وهذه الغول، هذه ال X7 اللي صورناها لكم الحلقة اللي فاتت، راكم فاهمين. هذو الغوال هذو يمكن نتباعوا. المهم برك خاوتي شفنا الطوموبيلات هذا حبينا نصوروا لكم. وكاينه هذه الخريده الزينة هذه خاوتي تولي تبان خريده قدام هذه، زعما صح زعما الانسان قال له الدنيا مقامات، واحد 105 وحده دير 3 ملاير وحده دير 600 مليون، ماشي كيف كيف. بصح هذه هي ربي هكذا خلقنا، واحد عنده دراهم واحد فقير واحد، المهم ربي يرزقنا الحلال قولوا امين. المهم هذه اللي راكم تشوفوا فيها قدامكم هذه la 116 i 116 i خاوتي، هذه فيها التخفيض. هنايا خويا العزيز ماشي ماشية 3 سنين garantie، حاجة الاولانية تمشي بالسوبر تمشي ب l'essence خويا، كانت تسوى 32,000 نقصوا لها 8,500 ولا تدير 24,300، 480 مليون جزائرية. نطلعوا عليها لداخل شميسه على بالك هي شميسه مليحة بصح خطا تطربق لك كاع المنظر على بالك كيما راكم تشوفوا فيها من اللور. راكم شايفين خوتي؟ يا ودي خلينا من هذه نروحوا لهذه يا صاحبي، عجبتني هذه الله يبارك. 850 يا جدك ال i، اللهم ارزقنا الحلال. شوفوا les embrayages تاع هذه كيفاش دايرين وشوفوا هذه كيفاش دايرين. المهم كاينين خاوتي هنايا نزيدو نروحو ذا ال côté. هذو خاوتي انا صورناهم، نبداو من هذه من 330، من 330 خاوتي ايوا 330. كاين هذه 330 e وهذه 330 e، معناتها هذيك في ال gris وهذه في الكحل. نصوروها لكم من ساير داير نشوفوا كيفاش دايرة ال look تاعها. كاين عباك كي تشوفها من تحبها طوموبيل، عباك باللي خطات هكذا كي تشوفها هكذا بالجنب هكذا تحبها احسن. الله يبارك ما شاء الله. jantes d'alliage كيما راكم تشوفوا، ال moustache جاي خويا في الكحل قدام. 3 سنين garantie، ال service تاعها وكاع وكل شيء، ولازم ويديروا لك هذه هاوليك كاتبين service full casco rabatt Zulassung. ايه معناتها تسمى خاوتي العزاز دنيا مدنيا. شحال دير هذه؟ نشوفوها لداخل، هذه نشوفوها منا، هذه ولا تبان لي simple قدام هذيك 850 i. اللهم ارزقنا الحلال. نصوتيو لهذه ال gris منا كيف كيف صح. نشوفوا السعر كي تلقاو هذه خاوتي في الجنب دائما نعرفوها باللي hybride d'accord. هذه راك تشوفوا سوبر راهم دايرين، هذه ماشي ماشية عمي، ماشي ماشية و3 سنين garantie والدنيا من الدنيا والى اخره والى اخره. 67,000 اورو ينقصوا لك 15,000، 67,000 ينقصوا لك 15، ينقصوا لك 300 مليون جزائرية. شحال تولي لك؟ تولي 52,000. 52,000 هي مليار و40 مليون جزائرية. هذه فيما يخص هذه الكحله. نجو لهذه ال gris ونشوفوا شحال نقصوا لها. كيف كيف خاوتي، كيف كيف 67,000 تسوى، منقصين لها 15,000 ولات 52,000 اورو، مليار و40 مليون جزائرية. هذه هي خاوتي العزاز، ما عساني ان اقول لكم الا ان شاء الله ربي يرزقنا الحلال، وكل واحد ربي يعطيه على حساب واش كاين في قلبه. المهم دعمونا، ضربوا اللايك، صلوا على رسول الله، نتلاقاو في ساعة زينة يا ناس الزينين. وهذه هي خاوتي العزاز، ربي يحفظكم ويعطيكم الخير. المهم كاين بزاف البيام، واش راح تصور واش راح تخلي. كاينين ثاني خاوتي من الجهة اللي من هي، كاين من الجهة اللي من هي، بزاف كبير خاوتي. المهم خاوتي باش ما نطولوش الفيديو، نديرو غير فيديو صغار صغار هكذا باش الناس ما تكرهش. المهم اضرب الله يدعم خوك وصلى على الرسول صلى الله عليه وسلم، تلاقوا في ساعة زينة الناس الزينين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. دعم خوك ال like وال partage، يرحم والديكم، بارطاجيو لنا. السلام عليكم.